يا من يغيث المستغيث، إن لم تغثن فمن يغيث؟ وما لنا رب مغيث سواك يا رب العباد. إن كان لا يرجو رضاك إلا المطيع إلى هداك، بمن يلوذ من عصاك؟ أنت لمن قد ضل يا كريم الكرماء، يا رحيم الرحماء، أفض غيث السماء في الأرض فهي لنا نهاية. يا من يغيث المستغيث، إن لم تغثن فمن يغيث؟ وما لنا رب مغيث سواك يا رب العباد. يا رب عاملنا بما أنت له أهل، كما عودت هذا كرما. عبيد جودك يا جواد. يا رب قلت استغفروا ربكم فيغفروا، يأتي السحاب الممطر يروي البلاد والعباد. يا من يغيث المستغيث، إن لم تغثن فمن يغيث؟ وما لنا رب مغيث سواك يا رب العباد. سواك يا رب العباد. يا من يغيث المستغيث، إن لم تغثن فمن يغيث؟